تستهدون. احمد ساعد ايش وقت الموعد؟ الموعد. الموعد والله العظيم تدرون شنو قضيته. ياسر الياسر. بس بعد slow motion. هو انتم ما ايش ما طلعنا النوبة كتبوا تلحلونه؟ والله قدام انا جاي اشوف ان احمد يضغط على القناة حتى لا، عيب هذا الحكي علاوي. وفاضل ما ادري. واحد زين عيب هذا الحكي، احنا مو ابتلينا يعني. فاضل. صرنا شعراء. الحل بيدك. خلنا نسمعهم، خلنا نسمعهم. يلا. تسمع انت تسمع صوتك على شنو؟ طبعا اليوم فاضل ما اعرف. احنا فاتحين مباشر علاوي، شو تقول لجمهورك؟ شو تقول لجمهورك؟ يلا هات وياك جمهورك حبيبي، وياك جمهورك حبيبي، هذا منو؟ وياك جمهورك. منو؟ فاضل منو هذا؟ okay، على الاسدي. على سدي. طلع صورته؟ على سدي طبعا ويانا على الخط. يلا حبيبي علاوي، انت اليوم خابرني؟ احمد يردون مقطع من قصيدة الموعد تدللون، بس خلي يكمل فاضل. ما اعرف شو عنده فاضل اليوم. علي من بلد البلد. فاضل. ما انا شايف. يلا حبيبي. ماكو يا جماعة الله. بدون تبليس. يلا احمد قصيدة الموعد يردوها. يستاهلون والله جماعة. طبعا احنا نعتذر على تاخير القصيدة، بس هي جاهزة كاملة. انا عندك انت هسه. فد يومين تنزل ان شاء الله، وبخدمتكم جمهورنا. بالنسبة لفاضل ترى مضغوط. مضغوط. الله عليك شاي قبل شوية. يطلع عليك شاي من غسل بنطلوني، شو صار حالي؟ يردون قصيدة الموعد تقرا شوي من هنا. يلا حبيبي. دخلنا بالبرنامج ان شاء الله. جدي جدي شو انا سكت ما اطلع جدي. خدمتك حبيبي. نعم. لا بالعكس والله البارحة انتم مخابرين. كاتبين نفسية محتاجة تحشيش فاضل حسن. نفسية محتاجة تحشيش. طيب وحضرتكم طيب. يا سلام. والنوب نعناس طالع، نعناس اسود. ان شاء الله ان شاء الله. انا ماكلين تشري. لا نعس على اليمين ما ادري. على اليمين نعس. هسه نشوف انه طايل زبجه والله وضع ونعس مترتب. فاضل. وبالليل وجهك احمر ها يعني نعس على شنو ما تدري. فاضل سولف لنا من رحت لبنان وتمرضت هناك وخذيناك للصيدليه، تتذكر؟ بشرف سولف لنا نسمع. طالع صوتي؟ ايه طالع طالع طالع. بشرف. تعال اسال الجمهور. يلا. الرسام فاضل حسن والاحساس كله سلوان. خادم. لكم. خدام خدام. الله يحفظكم. جدو سلمون عليك. حبيبي الله يسلمك ويحفظك ويرحمك ان شاء الله. بس ما مبين، وقف وقف جدو. ما الله والديك حبيبي غالي. هذا جدو والد الاستاذ بشار ساعد وكرار ساعد، يا رب يخليه لنا ان شاء الله. اي فاضل. ايه. شلون تمرضت؟ اخوي مو تمرضت، هذا احنا اول يوم رحنا هنا نزلنا بالمطار، هذا المطار مالهم شايف شلون افلام كرتون؟ هيك يعني ناصية الغيمه ناصية. ايه. وكفخنا اللي هو شنو صار ظلمه هذا. ايه. ها؟ فشنو؟ شو هذا الخياس؟ ايه. ايه حبيبي. هسه علينا مثلا؟ احمد الزم الموبايل هسه اجيك. شوية ونجيك احمد، ما رخصتك. اي فاضل تعال. طبعا الجماعة راح يتحاجون، صار بيناتهم اشكال. وهذا التليفون سلوان انطاني اياه. طفيت عليهم كهرباء. هذا فاضل اجى؟ بس شنو لا لا سولف. ايه. ايه. اخوي؟ موبايلي؟ الحمد لله وشكر صار ايفون. الموبايل احمد، الموبايل احمد. ايه. ايه. سلام صار الموضوع. ها؟ ايه. وصارت هندس. لا زين. ايه زين زين. لا لا ما طلع برا. جايك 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 بالحج. نزل نزل قادم عليك. نزل مولاي. انت شنو؟ ايه. هو هذا هناك. شنو؟ انت اقرا لنا شوف شو يقولون شو يقولون. احمد اقرا التعليقات. احمد ما يقرا. تزعل. حبيبي انت اقرا. طبعا احنا هسه حاليا بمقر قناة الفرقتين الفضائية. احمد، قصيدة الموعد. يلا. يلا حبيبي. اي كنيسة بس الكنيسة. يومي عن الموعد اجي. الله. ما اشوفك واشبابك. وارجع يموت للحكي شمات ما رحموني. الله الله الله. فاضل حسن مضغوط مضغوط. مضغوط فاضل، كلش مبين عليه واضح. خلصت. الله. لكن ايش خلصت معاكم؟ شي سكتة شي سكتة. جد الحلو. جد الحلو. اقول لك انت يعني معقولة انا اقرا ومطلع احمد؟ هاي عليك والله هاي. يلا حبيبي. اي هذا فاضل. نطلع من كتكوت. سأل وين اروح؟ سأل وين اروح؟ اي فاضل. اي. وشوي ال reflection مال وجهي شوي خلينا نغيره. زين هسه. هسه قوي. ايوه. شو يطلبون؟ الكل تطلبك فاضل. الكل؟ علا؟ الكل الكل الكل. ايه. ماكو شغل عمل. ماكو شغل عمل. ايه. شفت؟ اي حبيبي. ليش ما نطلع؟ فاضل يقولون شنو يتدلل علينا؟ شو كل ما نقول له ما. ايه. حاول سوي لنا لحم سماره. ها؟ سوي لنا لحم سماره. سماره؟ الله يخليكم شباب، الله يحفظكم ان شاء الله. طبعا اسف اذا ما رد على التعليقات بسبب فاضل حسن. يلا تعالوا. علي بالصوت. ايه. علي بالصوت. ها؟ شعور يا روحي. هذا ابن اختي. هذا جدا. اي فاضل. روح وانا ادعي بغيابك. الله لا يهدي الهداك. تفضل. يوم جدو ما يسكن طبعا. لا ما صوت جدو. يلا فاضل فوت سالم فوت سالم. فوت سالم بالعباس. لا يا صالح والله. لا ما انقطع. والله هذا موجود؟ موجود؟ ايه. ايه. خلصت. لكن ايش خلصت معاكم؟ شوارع باردة يا زلمة. بس بعد باردة حارة. ايه فاضل. خلصت لكن ايش خلصت معاكم؟ ما صحتوا لقلب الوحدة جاكم. اعمى القلب من اختارك هواي. اذا دقتين صار يسوي وياك. هواكم ما وفيتوا وانا سافر. الله. خلصت بس تعال شلون خلصت؟ ايش قد وصوها روح الما توصت؟ الله. الما تاخذ، انت مطلع روحك يا سلوان؟ والله وياك. الما تاخذ وصية، انا عمناها شروح. هذا فاضل طالع انت كلك طالع. الما تاخذ وصية فلا اقول الخطية. طير بلا جنح قلبه بسماكم خلصت. خلصت بس تعال شلون؟ لا خلصت لكن بلون الليالي. ايه. وحيد وينبكي صار على حالي. ايه. اتصفح بي الالام. عشق بعيوني ما نام. وحسرة بقلبه محتاجة لهواكم. خلصت لكن ايش خلصت معاكم؟ الله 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 الله. عبالك الشر صدق والله خلصت. الله يحفظكم ان شاء الله. تسمعكم جنيت احمد ساعد. جنيت جنيت. اي والله انا مسد الهوى وجنيت حبيت. الله. انا مغرم باهل البيت عشب لدواي ما خضر الحلم وياي ما يسهر اخاف ان قلبه ما يقدر اخاف ان قلبه ما يقدر. لوليت جنيت انا جنيت. انصاف يا دنيا، بس نريد انصاف. قولها قولها. عراف خذت قلب الالف عراف، قولها سلمان. انصاف يا دنيا بس نريد انصاف. عراف خذت قلب الالف عراف. مهيب الشوق. غلط غلط غلط. اي مهب الشوق انا سعفه، مشاعر عندي ما تخفى، اي ما تخفى. جنيت انا جنيت. وحالفين نظل سوا، شو بطلت جنك، هو انت منك ينشبع حتى نميل منك. عاشقتك الناس الغروب مو حق عشقنك، عاشقتك الناس الغروب مو حق عشقنك. وعود الفاضل طعبوني. لا فاد عني ولا يرحم زماني، شيريد مني قصيد وعماني. لا فاد عني ولا يرحم زماني، شيريد مني قصيد وعماني. يا عيد وانا وحيد يم الولد، هد حيلي يم الولد، تقول لعاب الفرح ما اريده يم الولد، هد حيلي يم الولد. لا ايست لا من تجيني ولا جفنتها وياك عيني يا يما، خليت للدمعة واختها يما ايش حصل بينك وبيني. صاحبي شلونه الغالي عيونه، لا تغسلونه مغسلته بدمعتي. يا عين صبي وزيد وقود ناري، هنا سكن قلبي قلبي على الزين ينطار، هنا ركز قلبي على الزين ينطاري. تقدر دمع عيوني يما الولد، أهل البيت تحبلوني يما الولد. ظلم البيوت بغير ظلمة، ومقدر عيونه على رسمه. الله يوفقك، الله يوفقك، الله يحفظكم شباب، الله يخليكم. وسلام احمد لكم طبعا، وسلام فاضل، وشرفتونا، اخذنا من وقتكم طبعا. الله يحفظكم، انتم المبدعين، الله يحفظكم، نوركم هذا. ولا علي الدلفي بعد ما جاي. الله يخليكم ان شاء الله. الله يسلمكم اختي، ويوصل سلامكم لاحمد الساعد، الله يحفظكم. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يخليكم. ربي يوفقكم ان شاء الله، الله يخليكم شباب. الله يحفظكم، كثرة التعليقات ما جاي الحق ارد عليكم. الله يحفظكم، يعني اتمنى ان تعذروني. الله يخليكم، الله يحفظكم. وهذا شنو كويس؟ ان شاء الله ان شاء الله، الله يحفظكم ان شاء الله. خادم كما يسمونكم. لا ترهم حزن وابكي والسولف دمعي العيون، لا مرة نشذتني على وادمي دلون، شبع من هالبكي عيني طفت قبل الهوى سنيني، غيابك مدري يا من لا ذبح كل اللي يحبوه. خالد. محمد الحلفي راح للبصرة، الله يخليكم. انتم الاحساس وانتم المبدعين وانتم الكل بالكل. الله يخليكم والله يحفظكم ان شاء الله. الله عليكم ويحفظكم ويخليكم ان شاء الله. أنا خادم. شفت تذكار واحنا صغار، توازن عمري وعيوني. هذا شكل بعد خبرنا هواي؟ شفت تذكار واحنا صغار توازن زغرت هواي، زغرت هواي، جاه الراي اغمض خاف يلقون الحايط ذاك اشم عطره واغمض واحسب العشرة، واعيد شما لعبت هناك ورد مني الشميس حمرة. وانا خادم احمد موجود، هذا احمد موجود، شوفوا فعلا وراي. تحياتنا لكم، الله يخليكم ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يخليكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. حبيبي ان شاء الله ان شاء الله اذا اجى ابو ملوكه ان شاء الله. الله يخليكم. تدللون. قام حتى الطير يسألني عليك، انت بس قل بمكانك وانا اجيك، اش كثر تانية اش كثر يا ابو صالح، بعد ما عندي صبر يا ابو صالح. يعني فاضل ايش بيك اليوم فاضل؟ ابو صالح مو حلو. شلون شو يقول؟ هيك تقول قديمة قصيدة. قام حتى الطير يسن عليك، انت بس قل بمكانك وانا اجيك، اش كثر تانية اش كثر بعد ما عندي صبور. مو قبل قديمة كنا ما نعرف. طبعا فاضل يعني ما اعرف شنو الفيلم، ما اعرف شنو هي، يعني قصايدي ما مكملها، جاهزة من توزيع، جاهزة من الحان، قبل الموبايل 24 ساعة. فاضل اصعد كمل ما يقبل، ما ادري انا مليت. انا بالنسبة لي مليت، يعني البارحة قلت له وصلت لمرحلة اليأس، فبقيت انتم حاجوه قل له كملني ما يكملني ما اعرف. زينك؟ لا مو زين، بس كمل لي القصايد، انا ما عندي شي وياك، بس كمل لي القصايد فاضل. قصايد هنا عندك شغال بس الشغل. اي شباب طبعا فاضل كلش تعبني وما مكمل القصايد، والقصايد كلها جاهزة. يقول ما عليه بالجمهور اني ما كمل القصايد، انتم بعد ظلتين عافية يقولون. شو يعطوني؟ يقول ايش يعطون؟ يعطونك يعني مو كافي معطينك وقتهم ومحبتهم لك ويهتمون بيك ويسألون عليك. يعني مو سر نجاحك هذا مو سر نجاحك الجمهور. انا بالنسبة لي سر نجاح الجمهور، انت بعد بكيفك يجوز تعافيت على الجمهور. سووا له block، سووا له block. مو نفس الموضوع بس يعني ابو نجار شطي محبة. ها؟ ابو نجار هي من هاي المحبة تنصنع. شنو يصير؟ هي تنصنع. هي شنو؟ نجار ابو نجار. نجار شنو يعني لايكات؟ اعطيك شيء اسمه لايكات مثلا. لو بيقول لي انت قصايدك ما بيهن فايده. كل ما حكى قال ما اكتب لك قصايدك يريد فلوس. يقول لي انت اكتب لك ببلاش ما استفاد. اضحك بال group حمودي. صار عمر زين؟ ايه يعني قاسم الباقي ما يابا قدامكم خليه يكمل قصايد، واليوم عازمة على عشاء وين ما يريد. شنو؟ صدق. وقت الحساب يدفع. خادمك. قولوا الحسين. خادمك والله. وين ما يعجبك اليوم اعشيك، بس كمل القصايد. تكسر خاطري. لا ما اكسر خاطرك، بس انا هسه غير مستعد كل شيء، بس طيب قصايد اريد اكمل مليت. هاي صار لك 13 يوم كمل وحده. البارحة كتبت شلون؟ البارحة غير كان عندي توزيع. ها شو وقت يخابرني؟ يخابرني من اطلع بغير مكان اني، يخابرني يقول لي سلوان وين انت؟ يلا تعال سجل قصيدة، ويدري بي انا بعيد، فهو يخابرني يعني متقصد يخابرني لان يدري بي ما راح اجي. يعني مو انت تخليني بالغرفة وتشرد. انا مخليك بالغرفة وتشرد؟ يا اخليك انت من جيمك تقول اطلع برا. اريد اكتب. هاي من وقت بس نخلص غير يدك. الله يحفظكم والله يخليكم، انتم ويا بعد، انتم ويا راسلوه على الخاص، شوفوا وين طبوله، خليك من القصايد. شو يقولون؟ الدنيا اشتعلت عليك، شو يقولون؟ كملهن كملهن كملهن. كمل؟ اي كمل. هسه ما بقى شيء هنا، بس بعد بس ثلاثة. ثلاثة بعد. لكن صيد شعر قلت له ايش قد عندك قصايد؟ ايه. يعني المنجز ماله. ايه. قال لي 6 قصايد. قلت له معقول هذا الاسبوع؟ فاضل. فاضل تقريبا صدق سؤال، ايش قد كاتب؟ كاتب؟ ايه. يعني 2500 3000. الله يوفقك. الله يوفقك ان شاء الله. طبعا فاضل انا مو قدامه احكي، بس فاضل شاعر يجنن، ودائما مثلا اعطيكم معلومة فاضل حسن، انه فاضل من تعطيه اللحن تقول له فاضل هذا اللحن اكتب لي القصيدة، تلقاه ضايف من يمه، ضايف شغلات تجنن. اتذكر قصيدة اليوم لو باكر انطوني كلمة بلا وعد قولوا يجي وصلتنا اخبار، اكو مقطع منها قريب وقاضي سنيني الغلب عمري دخليني شي غير البكي العين. طبعا من الحان هو ضايفها وحده. حبيته. ما احب القصيدة. ها؟ احب القصيدة. جنة. فاضل شنو رايكم اليوم لو باكر؟ طبعا نزلت بوقت كانت امكانيات بسيطة، شنو رايكم ونعيد اليوم باكر من كلام من توزيع من تصوير؟ خلينا نسمع منهم. لا الكلام يبقى بس. راح انتظركم. يعني للتطور، لان كانت بوقت اللي نزلت فيه. طبعا هي سمعت القصيدة. جابوا شهيد عمره 12 سنة. الله يحفظكم شباب، ما اريد نطيل عليكم وشرفتونا. جابوا شهيد عمره 12 سنة. تدري؟ على وجه طلع راتب. الله. فاضل سمعنا شيء على الشهيد، ايش كاتب؟ مسك الختام نعتبرها. عندي قصيدة على ورا المات وابد ما واحد يموت. هالكلمة وداعة صدقتها. ايه يجيني يجيب صوغة ويا تابوت. شو نسوي بعيشة الفايز وقتها؟ الله يا سالفة ما تنقطع. لو ميت وساكت حكي كان ليش كل هاي الربع؟ صبرني الصجية ما تنوجع. لو ظفرت عيون البكي يهلهل ضوء فوق الشمع. الله يا غيمة ما تندفع، حد بغيبك يا صدر ما جاي منك تنسمع. وجهك ضوء ما ينشبع. الله كم دوب اهزك يا قبر ما كلمة منك تنشلع. الله وعين بمرامك يا دمع. شيلة عجوز منقبة. الله ايش قد سامعة سوالف دمع. الله يا سالفة ما تنقطع. الله الله يوفقك. هاي سالفة العراق سالفة ما تنقطع. صح ما تنقطع. اي ربي يعم الامان والاستقرار على العراق، وان شاء الله يا ربي بالامان، ان شاء الله القادم افضل ان شاء الله بحيل الله. ما تحد على مقبول؟ ها؟ جوز لفظ ما نص. ليش؟ لا جوز لازم نحركها عربيا، يعني شايف شلون؟ لازم توديها واحد دكتور عربي يحرك لك الدعاء شوي. الله يوفقك حبيبي. آمين. تحياتنا لكم، واسف لان طلت عليكم، بس من محبتنا لكم ولكم حق علينا تشوفونا. اسف اذا شقينا قدامكم وضحكنا، بس حبيت تشوفون احنا على طبيعتنا بدون تصنع، ان هاي حياتنا اليوميه. والله يحفظكم. فاضل شو تحب تقول لجمهورك؟ سلامي لكل الطيبين اللي شافونا، ونعتذر يعني اذا شويه ثقلنا عليهم. الله يحفظك. واحد ضايج وضحكنا وجهه. احمد حبيبي، احمد عمري كلمة أخيرة؟ لا بدون دائما هذا ليش يعني عجيب على بعض. احنا دائما يعني نقدر انه نحاول انه نزرع البسمة لكم، لان انتم تستاهلون، انتم جزء من حياتنا، وان شاء الله نسال الله ان نقدم لكم دائما كل ما هو حلو وجديد. الله يحفظك. الله يخليك. شباب نشوفكم بخير ان شاء الله، وانتظرونا ما و see you again. الله يحفظكم ان شاء الله. هسه هذا رايح مشي بعد مو؟